اول شي هذه القطعة 2.5 متر بهالشكل هذا. اخذ من العرض مالت القطعة 30 سنتيم، اطبقها بهالشكل هذا واقصها. هذه 30 سنتيم المن اطبقها للردان. هي مطبوقة 30، هي مفتوحة 60. هذه هسه هي 30، من تنفتح 60. هذه هسه الردان، اجي اطبقها هيجي. طول الردان 58، وحسويها 60 وهي الكفار. هذه الردانات نقبضها منها من الوسط. وافتحها من النص. هذه صارت عندي قطعتين، قطعة للصدر وقطعة للظهر. أول شيء أفصل الظهر. هذا الظهر أجيب القطعة أطبقها طبقتين. هذه هسه طبقتين. اجي اخذ قياس الظهر، عرض الكتف 21، نزلها 23، محيط الصدر هو 30، راح اسوي 32. هذه تقويسة الصدر. انزل شوية تخصير بالشكل هذا واجر عادي. هسه هذا عندي الظهر، تمام. ما راح اخذ بيه ميلان كتف، هسه اصفه واشيله. اخذ قطعة الصدر، هم اطبقها طبقتين. راح اطبقها على الوجه الابيض حتى تميزون. الشكل هذا خلينا هسه هذه مطبوقة طبقتين. اجيب الظهر اخليه فوق الصدر، بس شلون راح اخليه؟ راح اخليه بجهة مايلة. باعوا بنات، بهالشكل هذا خليناه. تشوفون ايش قد خلينا بيه مجال؟ خلينا بيه مجال 10 سنتيم زيادة. هذه 10 سنتيم زيادة، شوفوا، وتجي تقل المسافة لحد الأخير بهالشكل هذا. الفصال لاستيك من الأمام. بقى من أجي أقص، شوفوا، يعني القطعة الأمامية بقت على عرضها، كل شيء ما أخذت منها غير بس تعديلات. بالشكل هذا. هسه شنو؟ هسه اجي اسوي ميلان كتف. هذا ميلان الكتف وهذه حفرة الرقبة. هذا ميلان كتف وهذه حفرة الرقبة. حفرة الرقبة امشيها للأخير. شوفوا، هذه قطعة الصدر وهذه قطعة الظهر. تمام، راح اشيل قطعة الظهر، ابقي بس قطعة الصدر. شوفوا قطعة الصدر ايش قد راح انزل بيها؟ راح انزل بيها 15 سنتيم. 15 سنتيم، ما تريدها دلعة، هذه 15 سنتيم. شوفوا، بس من اجي اقص لهنا. هذه مسافة الاصبعين للاستيك، يعني الدلعة هي 16، النزال مالتها 15. راح تقولون ليش 15؟ كلش تصير ضيقة، هي بال 17 تقولون ضيقة، هسه 15. هذه لاستيك وبدون لاصق فتفتح. هسه هذه 15 نزلنا بيها للأخير، بس من اجي اقص من العرض مالتها اترك اصبعين. ليش؟ هيجي حتى تكون عندي هذه قلبة اللاستيك. باعوا هذا الصدر من ينفتح هيك. تمام، هذه قلبة اللاستيك تكون هنا. حتحطون اللاستيك ايش قد عرضه؟ عرضه 16. هذا اللاستيك عرضه 16. أنا راح أسوي 18، راح يروح منها أصبع. هذا اللاستيك هنا بهذا الشكل راح يتخيط، راح يجي يسحب الدلع عندي. شوفوا بهالشكل هذا يصير. هسه واضح؟